بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. L'objectif de cette vidéo est de comprendre et savoir utiliser les outils de retouche et de densité. Et c'est bien sûr avec la pratique. Pour ce faire, كيف العادة باش نحلو les images اللي باش نستحقولهم، يا اما نمشي من file open والا نجم tout simplement نحل ال dossier. Donc باش نستخدم quelques images محضرتهم. Supposons باش نستحق les trois images هذو. باش نبدو avec les outils de retouche. Donc en ce qui concerne les outils de retouche هما هذوما. عندي l'outil هذا يسمى outil correcteur ولا spot healing brush tool. Bien sûr فيه un ensemble des outils حتى هو. وزاد فما l'outil هذايا اللي هو tampon. فما deux tampons، يا اما tampon العادي يا اما ال pattern. Donc باش نبدو بالواحد بالواحد. L'effet نتاع l'outil de retouche هو انه باش يعمل لي des retouches على les images، باش يصلح لي les images. Donc باش نبدا بال correcteur هذايا. اول واحد موجود اسمه spot healing brush tool والا نسموه زاد correcteur de ton direct. Donc je vais sélectionner هذايا باش نشوفوا شنو هو l'effet نتاعو بالضبط. Donc باش نعمل agrandissement l'image. Bien sûr نجم نعمل avec ال zoom in والا juste contrôle plus. لهنايا كان تلاحظوا l'image فيها quelques taches، ال visage نتاع الوجه هذايا فيه quelques taches. Donc نجم نصلحو كيف ما شفتوا. نزلت على هذه توا je vais faire كيف ما هكا et voilà. تلاحظوا اللي l'image هاك les taches تتنحى. Donc باش تلاحظوها اكثر نتصور تشوفوا لهنايا ال partie هذه et voilà تختفي. نفس الشيء ال partie noire هذه et cetera. Donc l'outil correcteur هذايا يسمح لنا باش نعملو des nettoyages على petite zone pour corriger les contrastes. Bien sûr on doit éviter les contours، ما يلزمنيش نحاول نعملها على ال partie كيما ال contour كيف ما هكا خاطر تنجم تفسدها لي. اما هي juste تعمل لي des corrections simples كيف ما هكا. وهو شنو يعمل بالضبط؟ ال pixel، ال zone de pixels اللي بيصلحها يشوف les zones اللي بحذاها اللي مجاورينها ويحاول يتبعهم de telle sorte ال partie هذيك تتصلح. Bien sûr نجم نتحكم فيه. عندي لهنايا ال diamètre، نجم نستخدم ال diamètre. ال hardness لهنا يقصد معناها est-ce qu'il est net والا معناها تنجم تكون floue ولا صغيرة على الاخر. وفما ال mode زاد نجم نستخدمه. Donc هذا en ce qui concerne l'outil de retouche correcteur. Donc juste لهنايا ردوا بالكم انكم تستخدموه في partie طويلة خاطر تنجم تفسدها لكم. Donc باش نصلح partie اخرى خاطر كيف تعمل هكا مثلا ينجم يفسد لك l'image. Voilà donc في بلاصة ما كنا باش نصلحوها تولي تفسد. Donc باش نرجع لل history، باش نرجع التصويره كانها في الاول بالكل كيف ما كانت في الاول بالكل. هذه l'image نتاعنا. شفت وقت اللي نزلت على ال healing ولا ال correcteur اي بلاصة نحب نخفاها juste ننزل عليها et voilà. هذا بالنسبة لل correcteur. Donc باش نرجع l'image originale باش نشوفوا ال deuxième outil اللي هو le correcteur simple. Donc ال healing brush tool. Alors ال healing توا باش يطلب مني normalement اني نعمل نختار zone نتبعها. Donc كيف نحاول ننزل على اي بلاصة باش يقول لي انزل على alt click to define a source point to be used to repair the image. Donc المفروض اني ننزل على بلاصة معينة باش نتبعها. Supposons باش ننزل على ال partie هذه، ننزل على alt ولا alt control كيف كيف راهو. Donc باش تبدل l'icône تاع ال souris باش voilà باش ننزل عليها. Désolée donc ما نزلتش. Voilà وبعد كانها باش يعمل copie لل partie هذيك وباش يعملها déplacement لل partie اللي باش نصلحها. يعني voilà، نجم نصلح كاني باش نهز copie من ال partie اللي باش نعملها sélection. Bien sûr راني نجم نتحكم في ال diamètre نتاع ال zone اللي باش نهزها. وهنايا نحاول ديما نجم bien sûr نبدل. كان تلاحظوا لهنايا ال zone اللي اخترناها ال couleur نتاعها claire، mais وقت اللي صلحت بها ال partie هذه، نرجع شوي، ال partie هذه sombre، plus sombre que ال zone الاولى، mais كيف عملت ال clic خلاها بنفس ال contraste نتاعها. هو ال correcteur يعمل copie نتاع les pixels اللي باش نختاروهم من ال zone، اما يبقى محافظ على ال transparence ويبدا زاد يبقى محافظ على ال luminosité نتاع ال zone اللي باش نعملوا لها les retouches. هذا en ce qui concerne كيف ما حكينا ال partie نتاع ال correcteur simple. كان تلاحظوا كيف ننزل على اي بلاصه لهنايا، ال partie اللي خذيت منها ال zone اللي تبعتها تلقوا بحذاها plus صغيره. Donc هنوريكم، voilà، هذا تلاحظوه قاعد يتحرك على هذاك هو. Donc bien sûr هذا تنجموا تستخدموه يصلح لنا، اما يلزمكم juste تعرفوا كيفاش تختاروا les zones اللي باش تتبعوا بهم. باهي، توا باش نرجع l'image originale ونستخدم autre outil اللي هو l'outil de patch tool، اسمه زاد outil pièce. شنو يعمل بالضبط هذايا؟ باش يعمل لي copie نتاع zone معينه. Donc نجم نعمل sélection نتاع zone معينه، supposons partie هذه نختارها، والا نجم نعمل sélection باي outil de sélection راهو. اما بعد كان تلاحظوا ال symbole نتاعه لهنا يكون شكل، وكيف نقرب من هنا يولي شكل اخر. هنا نجم نعمل كيما ال déplacement كاني باش نعمل copie لل partie اللي حاجتي بها. Et voilà، توا نجم نحي ال sélection ونشوفوا اللي ال zone اللي كانت موجودة اختفت. نعمل contrôle Z باش تفهموا اكثر. نرجع l'image originale كيفاش كانت وكيفاش ولت. Donc je vais donc كانت كيف ما هكا ولت كيف ما هكا. نفس الشيء نجم نعاود زاد نهز نفس ال sélection تاع zone اخرى. Bon، نجم راني نخبي بها plusieurs choses، donc لازمكم تردوا بالكم من كيفاش باش تعمل déplacement. نجم نخبي بها هذه الكل مثلا، mais كان تلاحظوا زاده يبقى محافظ على ال contraste نتاع ال partie اللي باش يحط فيها. Donc يعرف اللي ال zone هذه باش تكون foncée، donc يبقى محافظ على ال luminosité و transparence نتاع ال zone اللي قاعد يعمل فيها في ال modification ولا في ال duplication. باهي، هذا en ce qui concerne توا l'outil de pièce. Donc عندنا شفنا توا l'outil spot healing والا نسموه زاد correcteur de ton direct، l'outil healing brush اللي هو l'outil correcteur simple، l'outil patch والا زاد l'outil pièce نسموه. Donc هذوما les trois. ال red eye تو نرجع لها، juste حاجتي باش نوري لكم بنفس ال principe l'outil tampon. Donc l'outil tampon فيه يا اما tampon يا اما ال pattern. Donc بالعادة نستخدمو ال tampon. شنو باش يعمل ال tampon بالضبط؟ نفس ال principe نتاع l'outil pièce، اما لهنايا باش يحاول يتبع les zones اللي قريبه منها. Donc كان تلاحظوا لهنايا قاعد يعمل في كيما ال copie على zone معين. Donc تو نعمل Alt، نختار ال zone هذه وباش نعمل منها copie لهنا. Donc هو باش يتبع ثم croix في ال zone اللي قاعدة نتبع بها، وهو باش يبقى يتبع بها هي بالضبط ويعمل منها copie. كان نكمل مثلا لنوصل للعين متاعها مثلا، ولا par exemple باش نوصل لل partie متاع الشعر، نرجع بالتوالي تو تولي توصل اللي هي تهز copie من حتى ال partie متاع ال nez متاعها، ولا كأنه يعمل في copie من zone معينة. Donc راهو يهز في copie. تلاحظوا في ال symbole متاع le plus كيفاش قاعد يتبع بالضبط اي zone انا نمشي نعملها نخدم عليها، هو باش يجيب لي من ال zone اللي بحذا بجنبها. Bien sûr حسب احنا شنو نختارو. Donc باش نرجع نجم نختار zone اخرى، supposons باش نختار ال zone هذه، كالعادة ننزل على Alt وننزل على البلاصة اللي يولي ال couleur نتاعها يتبدل، وبعد نجم نعمل des modifications. ماذا بيكم ديما تختاروا zone قريبه باش كي تصير modification تصير قريبه برشا من ال couleur اللي قاعدين تخدموا عليه، sinon راهي باش تضيع لكم برشا حاجات et cetera. هذا فيما يخص l'outil tampon. كما العادة راهو عندكم هنا تنجموا تبدلوا ال dimension تاعه، تنجموا تصغروا تكبروا فيها، تنجموا زاده تبدلوا في ال mode de fusion تاعو، l'opacité، ال contraste نتاعو et cetera، كل تنجموا تتحكموا فيهم. L'outil de tampon pattern، حتى l'outil اللي نستخدموه لهنايا تاع ال healing brush ينجم يستخدم des patterns. Donc لهنايا تنجم تبدل حتى les patterns نتاعو، تقول له اختار les patterns معينه. Donc نفس ال principe هو و l'outil نتاع ال pattern stamp، والا زاد نسموه tampon avec pattern. Donc كيف ننزل عليه باش يعمل لي ال pattern اللي موجود لهنا. شوفوا هنايا عندي ensemble des modèles باش نختار منهم واحد. الموديل اللي باش نختاره باش يعمل لها كيما ال copiage ويعملها في ال zone اللي انا باش نخدم عليها. Supposons مثلا هكا. وهو قاعد يعمل في copie من ال pattern هذايا اللي اخترته. نجم نختار bien sûr autre pattern. ونتحكم فيه. Donc هذايا يفيدكم bien sûr مش في visage juste، انا نجرب لكم هكا تو، يفيدكم في des autres modèles ولا في des autres images، نجم تفيد تستفيد منه في arrière-plan تاع خدمة معينة et cetera. فما زاده un autre outil مهم ياسر في حكاية les corrections ولا في l'outil de retouche اللي هو les filtres. فما filtre de bruit noise يسمح لنا باش نعملوا كيما ال correction تاع les bruits الموجودين، والا باش نزيدوا des bruits على image معينة. مانيش باش نستخدم l'image de visage، باش نوريكم autre image، l'image tigre مثلا. Donc باش نرجع للعادي، l'image tigre كان تشوفوا لهنايا عندنا ال neige موجود مغطاها، وحاجتي باش نعمل ال suppression تاعو. كيفاش باش نعمل ال suppression؟ مش ساهله الحكاية اني نعملها avec ال healing، صحيح انها ممكنة اما زاده راهي تنجم تعمل لي ياسر effort، تطلب مني ياسر effort. لهنا يلزم واحد يوسع باله برشا، ويلزمه يبدل في les dimensions حسب ال zone اللي موجود فيها باش ما يخبيش ال partie ات اللي حاجتنا بها. والا فما فيلتر كما قلنا noise، وفما اسمه dust and scratches اللي هو ال filtre anti-poussière، باش ينحي كأنه باش ينحي الغبرة ولا باش ينحي ال poils ولا les griffes et cetera. Donc باش نختار هذايا. Donc كي نجم يعطيك ال zone معينة اللي تحب تشوف عليها، نجم انا نختار zone اخرى voilà هكا كيما تحبوا. وهنا تنجم تتحكم في ال dimension ال radius نتاعو، تنجم تقول له لا نحبه يظهر. كان تلاحظوا وين ما نكبر وين ما تضيع شوية ال partie ات les boules de neige الصغار هذوكم، اما en plus زاد تضيع شوية من التصويره. وزاد نجم نتحكم في ال level de هنايا نتاع ال threshold نتاع l'image، ال netteté نتاعها شوية. Donc نجم نظهر ال maximum، mais زاد اذا كان تحبوا نجم نتحكموا لازمك تخدم على les paramètres باش تتحكم فيهم. Donc نجم نزيد نصغر هنايا باش نزيد نشوف اكثر، والا باش نكبر. Supposons باش نعمل oui. Donc كان تلاحظوا فما فرق ما بين l'image هذه و l'image originale. Bon فما partie ات اختفوا نتاع ال L'image, mais زاد فما partie ات من l'image originale اختفت. لهنا تنجم تعمل كيما duplication ل l'image originale, de telle sorte تظهر l'image نتاع ال tigre هكا هو من غير ما تعمل التظهير نتاع partie نتاع les neiges. باهي، هذا فيما يخص les outils de correction العاديين, les outils de retouche. توا باش نجرب l'outil اللي قلنا باش نرجعوا لها، اللي هي ال correction نتاع les yeux ولا les yeux rouges. Donc باش نختار yeux rouges، عندي هذه exemple. Donc باش نمشي زادا نختار l'outil red eye tool هذايا، وباش نختار ال zone اللي باش نصلحها. Donc لهنايا bien sûr تنجم تتحكم في ال pupil size ولا في ال dark amount، قداش تحب درجة ال darkness نتاعها. Donc ونختار ال zone اللي باش نتصلح فيه. Et voilà، كل ما تنجم تتحكم فيها اكثر وين ما تقرب اكثر لل zone de rouge. Bien sûr، كيف ما قلت لكم، تنجموا تتحكموا في ال size. Donc باش نرجع للاصل ونوريكم، supposons باش نصلح واحده بالطريقه العاديه هذه، والاخرى باش نكبر في هذه مثلا ونوريكم شنو باش تعطي اللي فما différence. Voilà، زادا نجم نستخدم darken amount، نجم نصغر فيه. هنا تلاحظوا اللي ال couleur ما هوش noir presque، مايح اكثر لل gris et cetera. هذا ما تنجموا تتحكموا فيهم كيف ما تحبوا. Donc هذايا فيما يخص les outils de retouche. Donc كملنا ال partie الاولى، توا باش نتعدوا les outils de densité. Donc باش نسكر les images هذم، ما عادش حاجتنا بهم، باش نحل les autres images. باش نشد عندي لهنايا d'autres images نجم نخدمو عليهم. Donc باش نستخدم les deux images هذو. فيما يخص les outils de densité، هما هذوما dodge tools. هذه فما ال dodge tool تسمح لي باش نعمل éclaircissement، باش نفتح شويه l'image، وال burn tool اللي هي باش تعمل densité négative، باش تعمل عكسها، عكس l'outil الاولى، باش تعمل l'image شويه كي تزيدها assombrie شوي. Donc باش نستخدم توا ال partie ال dodge tool اللي هي normalement l'éclaircissement, outil densité plus, mais نحب كيف نخدم بها ما نحبش نخرج على ال zone اللي حاجتي بها. نوري لكم exemple، انا مثلا باش نختار dimension 19 ونجي باش نعمل هكا، mais تلاحظوا اللي نجم نخرج على ال zone اللي باش نفتحها. Supposons باش نعملوا éclaircissement les dents تاع ال femme هذه ولا l'homme هذا. Donc تلاحظوا اللي نجموا نخرجوا. Donc الحل هو شنو؟ اني نعمل sélection لل zone اللي باش نعمل لها ال modification. Donc باش نستخدم l'outil، bon، نختارو ال polygonal هذايا مادام موجود déjà. Donc باش نتبع بشوي بشوي. Ce qui est sûr اللي اي zone تحبوا تعملوا لها modification من غير ما تخرجوا على الخدمه نتاعكم، تنجموا تعملوا لها sélection وتنجموا تعملوا modification في وسط ال partie sélection هذيك. Donc توا باش نجرب باش نوريكم اني حتى كيف نخرج، حتى كيف نعمل هكا لبرا ما يخرج ليش، ها نوصل لهنايا ما يخرجش. Et voilà، هذا باش نعمل éclaircissement نتاع les dents. بقيت نازله على ال souris خاطر il suffit طلعت ايدي، كيف نعاود باش تتبدل ال degré d'éclaircissement. Donc تردوا بالكم لهنايا وقت اللي تنزل على ال souris تبقى تمشي فيها وتجي لل partie اللي حاجتك بها الكل. باش نشوفوا l'état final. Donc هذه بالنسبه لينا l'état final، باش نقارنوها ب l'état original. Voilà، هذا الفرق. Bien sûr مش كان على les dents، على ال visage نجم نعمل éclaircissement لل visage الكل، نجم نفتح الوجه، نجم نفتحو الشعر، اللبسة، نجمو زادا نعملو لها application على اي image تخطر في بالكم. Concernant توا حكاية ال densité négative ولا ال partie ال burn tool، je vais l'appliquer على ال cercle هذه. كان تلاحظوا عندي cercle simple باش تشوفوا شنو هو l'effet اللي باش تعمل. Donc باش نعمل agrandissement لل image لهنايا، cercle ما فيها حتى شيء، juste couleur gris على couleur blanc. Donc شنو باش نعمل؟ Je vais faire باش نبدا نهز، نبدا نمشي ونجي ونشوف شنو هو l'effet اللي باش تعمل. Donc مازلت ما نزلتش، اما كالعاده راني كيف ننزل مانيش باش نحي ايدي من ال souris، باش نبقى نازله. Donc voilà، كان تلاحظوا هنا قاعد ال couleur يولي de plus en plus sombre، وين ما نمشي ونرجع وين ما يولي اغمق وظهر اكثر. Bien sûr, je peux faire plusieurs fois. Donc هذا نهز ايدي ونعاود نرجع نكمل partie ونعاود une autre fois، ونجم نعاود une autre fois اي partie، اي zone نحب عليها. Bien sûr نعمل كيما l'ombre، partie obscure ولا partie un peu sombre et cetera. نفس الشيء نجم نعمل على ال zone هذه. Juste هنايا وين ما تنحي ايدك يلزمك باش تغمق اكثر ال partie، c'est tout. Et voilà، هذا en ce qui concerne توا ال partie نتاع les outils de densité. شفنا اللي فما des outils de retouche تسمح لنا باش نعملو des corrections على l'image، اللي هما l'outil spot healing، l'outil healing brush، اللي هما l'outil de retouche زوز. عندي زاد ال patch tool وعندنا زاد ال red eye tool. شفنا اللي زاد نجمو نستخدمو l'outil de clone stamp، اللي هي تسمح لي باش نعمل clonage، باش نعمل des tampons à partir des copies. وشفنا ال pattern stamp اللي يسمح لي باش نعمل des modèles نتاع des patterns. Donc زاد شفنا les filtres، وقلنا اللي فما filtre bruit، مش كان ال noise اللي هو ينجم يصلح لك، تنجم تستخدم les autres filtres، mais الاغلبيه les filtres ce sont des filtres artistiques. Noise هذه dust and scratch تسمح لي باش نعمل des filtres anti-poussière، باش تنحي لي des touches نتاع les poussières، كاني باش نحي الغبره من التصويره. وزادا شفنا les outils de densité، شفنا اللي l'outil de densité les deux هذوما. شفنا ال dodge tool اللي هي قلنا outil de densité positif تسمح لي باش تعمل éclaircissement l'image، و l'outil burn tool اللي هي باش تعمل assombrir image معينه ولا zone معينه. Bon, je vous remercie pour votre attention et à la prochaine.